السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أعزائي أصدقائي متابعيني أينما كنتم. اليوم طبت لنا شغلة حلوة، سكوتر، سكوتر يخبل، سكوتر يما، سكوتر يما، أريد سكوتر يما، أريد سكوتر. سكوتر عندي أنواعه، عندي مال طفل، هذا مال طفل إذا يتعلم به بالسكوتر، شوفي من يدوس brake بس يقول هالشكل، يدوس brake انتهى، عرفت؟ وهذا سكوتر يما، سكوتر يما، سكوتر ايش حلاته. ها شوف، كله جديد، ماركة الماني، الماني ماركته، احجامه حلوة كله، شو تريد؟ كبير موجود، صغير موجود. سكوتر يما، سكوتر يما، يما خذي سكوتر يما. يلا راويهم الانواع. هاي سكوتر، هاي بدون سكوتر، هاي شوفها، كلها من هذا اليضوي، كلها انواع واحجام. عنواننا لا تنسوه والاشتراكات، لان حضرنا من الجروبات كلها. رجاء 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 فزعتكم ويانا، اريد تسووا لي اشتراكات حلوة، عرفتوا؟ والقناة مالتي.